قبل ما نبدأ صلي على النبي. وقصتنا النهارده عن شاب وسيم وغني بيسافر بس بيرجع بعد 10 سنين وبيتقابل مع حبه القديم وبيحاول يبين ده ليها ويحبوا بعض من تاني. فيا ترى يقدر يعمل ده ولا لا؟ ده اللي انا اعرفه. بس لأول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير. ويلا نبدأ. الجزء بيبدأ مع هونغ اللي بتكون عملت حادث ويونغ يهتم بيها بس بتكون مش عايزاه يعمل ده ويمشي، فبيمسك ايدها بيحطها على قلبه عشان تحس انه كان قلقان عليها قد ايه وبتأثر. وفجأة الدكتورة بتيجي عشان تطمن عليها ومش عايزة تبين تعبها ليه وبيمشي، وبيكون كان خايف عليها كتير اصلا. بس هنا بيروح يفحصوها بتستغرب ان فجأة يونغ بقى بيهتم بيها ومستحيل انه يكون بيحبها يعني علشان هي بتحبه. فهنا جاب تحضر وبتروح تعرف كيم انها تاخد اجازة شوية عشان يونغ اتعرضت لحادث وبيكون عاوز يروح على طول. بس بيروح يعرف سون انه يروح مع جي اصلا ويهتم بيها، بس جي بتروح لوحدها عشان هي كبيرة كفاية وبتيجي تمشي. سون بيقرر يروح يوصلها لهناك، فبايك بيكون بيتكلم راح للمشفى ومش عارف ايه اللي حصل وليه اجل سفره اصلا. بس هنا جي بتيجي وبتكون هتنزل وتقع بس سون بيمسكها وبيمنع انها تتأذى اصلا وبتفرح كتير وبيروح عشان يهتم بيها كتير، وهي بتتأثر طبعا من حنيته كبيرة تجاهها دي. فبتروح بتلاقي بايك هناك وينغ قاعد مستنيها وبياخدها وهي بتشكره على اهتمامه ده وهتقبل اعتذاره ومفكره في انه بيعمل ده بسبب اللي حصل امبارح، بس بيكون مش عايزه تتكلم كتير اصلا. في حين ان بايك بيكون عاوز ان هونغ تهتم بصحتها كتير وبتوقف ان يونغ معجب بهونغ وشايف انه متوتر كتير ومش عارف يتصرف ازاي معاه. فبيكون مع هونغ اللي بتفضل تقول عن علاقته مع هيجي، ولما بيجي يقول ان مفيش حاجه بينهم ناس بتدخل معاهم وبتخليهم جنب بعض وبيبصوا لبعض هما الاتنين كتير وبتتاثر وبتفتكر وقت ما مسك ايدها ووقت ما حماها في اوقات كتيره وبتتاثر وبتكون شايفه ان مستحيل ده يحصل اصلا وبيمشوا وبتكون عايزه تتكلم معاه شويه، وبالفعل بتروح وعايزاه مش يعكسها عشان تصرفاته في امريكا غير هنا وممكن تفهم غلط وفجاه بتمشي. وده لما بتشوف جي وبتروح بتلاقي انها متجبسه اصلا علشان في عربيه خبطتها وبتكبر الامر على عكس اللي قالته ليونغ. اما هنا بايك بيجي وبيعرفه في انه ساب شنطته ومشي وما اهتمش باي حاجه تانية وبيكون عارف انه عمل كده عشان هونغ، فبتعرفه في انها اتصلت بيونغ عشان ما كانش في قدامها حل تاني وبتشوف انها جايه مع سون وبتقرر تروح معاه وبتعرفه في انها مرتبطه بسون وسابت يونغ وبتخلي الكل مستغرب وخصوصا هونغ. وسون بيعترف انه معجب بيها من وقت طويل والكل بيتفاجئ من اللي حصل ده وعايز ان هونغ تركب في عربيه يونغ احسن ويهتم بيها، وبتحط قرابهم من بعض اصلا وبتقرر انها تاخد بايك معاها برضه وده علشان يخلي يونغ مع هونغ براحتهم. ويونغ بيفهم ده على طول وهونغ بتستغرب منه كتير اساسا وبتكون عارفه ان في حاجه غريبه، فبتروح معاه العربيه وبيبدا مركز فيها وهي نايمه وتعبانه وبترفض ترد على الفون بس بتكلم باي عشان الاجتماع. فهنا سون بيكون مركز في جي وبايك شايف انه معجب بيها وبيقول ده بس جي بتوقفه ومش عايزاه يعمل ده، بس في الحقيقه سون بيكون بيكراش عليها اصلا وبيعرفوا بايك في انها كذبت علشان تخلي هونغ مع يونغ. وبايك بيفكر في انه فعلا معجب بجي وبيبصوا لبعض هما الاثنين وبيتاثروا على طول. فهنا هونغ بتتكلم مع باي على المشروع اللي هتعمله وناويه تراجع النسخ المعدله اللي هتتبعت ليها وبتكون بتكتب ويونغ بيشوف ده وبيرفض يرد على امه اصلا وشايف انها بتتكاسل عن العمل كتير وبيفكرها في انها كده من زمان اصلا. وبيجي وقت ما فوتوا الباص اللي المفروض يروحوا فيه وبتكون رافضه تنام معاه في مكان وفجاه هو بيعدل نفسه بيقع من فوق التل ده في المياه وهي مش بتحس بيه خالص وبتتكلم وهي ماشيه بس بتشوف انه مش موجود معاها اصلا وبتروح بتلاقي في انه وقع في المكان ده وتاثر كتير ومش عارفه هو هنا ليه وعايزه انها تساعده وعلشان كده بتسخر منه ومش عارفه اي حاجه وبتقرر تدور على اي حاجه عشان تساعده. فبيشوف فونه وبيلاقي انه اتعطل كمان وبيصبر نفسه في ان الصوره لسه كويسه بس بيخاف لما بيسمع صوت ضفدع اصلا وفجاه هي بتيجي وعايزه تدور على حاجه بسرعه ومش عايزه تسيبه لوحده ومش قادر يتحرك وهو في المياه دي. فبيعدي نص ساعه وبتكون جابت له قش عشان يمسكه وعلشان كده اتقلبت معاه في المياه دي وبيلوم عشان هي غبيه كتير وجات لها على طول عشان فكرت في انه غرق واتاثر ولما كانت بتساعده عشان يطلع لفوق هو وقع وعلشان كده قررت انها تنزل له مخصوص عشان تساعده وبيجيب كل اللوم عليها بس بتطمن عليه وعلى راسه اللي اتخبطت دي وبتحاول تطمنه من المكان ومش حاسه بخوف طول ما هي معاه. ولما بيشوف ضفدع بيخاف منها كتير وبيروح يمسك فيها وبيحضنها وبيكون خواف جدا وهي بتضحك عليه وبتضحك عليها حاليا عشان هما خرجوا بعد الفجر بواسطه الجنود ومش عارف هو كان هيروح لجامعه سول ليه، فبيعرفها في ان ده عشان المقابله بما انه كان شاطر كتير والحقيقه انها بتنسى الذكريات الوحشه بسرعه وان كل ذكرياتها متعلقه ببنغ جين هو وحشه كتير وبيتاثر. فبيعدي الوقت وبيروحوا
بيروحوا وبيروح عشان يساعدها بما انها مصابه، وبترفض انه يقرب منها عشان تعتمد على نفسها، بس في الحقيقه مش بتعرف، وبيساعدها قبل ما تتأذى على طول، وبتشكره على المساعده دي وبتطلع على طول. فبيروح وراها وبتكون مش عارف تطلع بالعكازات دي، وعلشان كده بيفضل يعرض عليها مساعده، ولما بتكون هتقع بيروح يلحقها وبيمسكها قبل ما تقع وتتصاب اكتر، وفي الاخر بيطلعها وبتفرح انها بقت كويسه، وانه بيفضل ينقذ فيها كده وعاوز يجيب لها العلاج كمان، وبالفعل بتعمل ده، وبيرفض ياخد منها المال، والكارت خاص بجون بيقع منها وبيمشي وهي مش عارفه ماله، وبتفضل جعانه جدا. فبنروح لخروج سون مع جي وبايك وسط استغراب من سان غبيل، واللي بايك بيعرفه بهوية سون وانه معاه في المدرسه، ومثل في انه معاد متدبر وفي علاقه معاها اصلا، وبيفضلوا يتكلموا على انه بايك وبيل متشابهين، والحقيقه ان الكل بيكون عارف ان يونغ بيحب هونغ من ايام الدراسه، بس جي ما كانتش شايفه ولا فاهمه ده من البدايه اصلا، وبايك بيتصدم لما بيعرف ده اصلا، وبايك حرفيا بيفضل يتصدم كل ما بيسمع حاجه جديده، بس جي بتعرفه في انها كانت بتخلي هونغ تبعت لك جوابات، بس حاليا هي مقربه من سون واللي بيكون بيهتم بيها، وسان غبيل شايف ده، وسون بيفضل مرتبط جدا. فبنروح لهونغ وهي نايمه وبتسال يونغ ايه هو العشاء، فبيروح يعرفها في انها هي العشاء، وبيقرب عليها وبيبوسها، والحقيقه انها بتكون بتحلم بده اصلا وبتفوق ومش عارفه هي اللي وصلت لكده اصلا، وعايزه ترجع للبيت، وبالفعل بتقوم وبتروح عشان تعمل ده، وبتروح تلحق عشان تطلع، بس يونغ بيجي وبيشوفها وهي كده وبيروح بيشيلها وبيطلع بقى على طول، وبيكون جايب لها الطعام والعلاج وعايزه تكون كويسه، وعلشان كده بتشكره على مساعدته ليها علشان غير فكرتها عنه من زمان، وشايفه انه صاحب كويس، وده بيضايقه، وهي بتفضل تفكر في كل اللي حصل وعايزه تعرف هي كده ليه، فبيروح عشان ينام وبيفتكر كلامها وبيتضايق علشان هي بتبعده عنها، وفجاه جوزيف بيرن عليه عشان كان المفروض يجيله، وبيرفض يروح لما بيشوف الكارت اللي وقع منها ده. فهنا جونو بيكون بيتفرج وبيفتكر وقت ما كان مرتبط بهونغ وكانت بتهتم بيه على طول، وبالفعل بيروح في المقابله دي، وبتكون هونغ نايمه وبيكون متابعها على طول علشان هي اصرت على التواجد معاه رغم انها تعبانه، وبيضحك عليها وهي بتنام على نفسها، ولما بيكون بيقرب منها بيروح يعبر للبنت دي في انه مرتبط بواحده واللي هي هونجو اصلا، وبيكون حزين حاليا وشايف انها مش بترد على مكالماته خالص، وسافر عشان هو كان بيمر بوقت صعب وما كانش عاوزها تفشل او تتاثر بيه، وناوي يرجع كل حاجه زي الاول. فهنا يونغ بيفتكر وقت ما كانوا عاوزين في المكان ده وعاوزين يسلوا بعض شويه عشان ما يتاثروش بالوحده والمكان اللي هم فيه، وكل واحد بيعترف باللي مخبيه، واللي بيقول ان عنده سؤال غلط في الرياضه، وده بيصدمها عشان هي الاخيره في كل حاجه على طول، وبيعرفها في انه كان عاوز يبقى مخرج انمي وده اللي هي بتحبه برضه، وبتعرفوا انها عايزه تشتغل كده اصلا، وبتكون مصره على ده وبيتفقوا سوا. فانا الصحاب الثلاثه بيتراسلوا سوا وبيطمنوا عليها، وينغ بيكون عايزه تنزل له عشان ياكلوا، وبيكون حضر الطعام اصلا، واللي بتكون بتعجب بيه علشان عمل وسال اصحابها اللي بتحبه، وبيبان في انها مستمتعه جدا بيه، فبتيجي تمشي بيوقفها وبيفكرها بانها تديله 5% من مرتبها، وبتفضل مصدومه اصلا. فيجي بتتقابل معاه وبتعرفه عن كل اللي حصل لهونغ وانها عاوزاه تكون سعيده على طول، وبيفكر في انه يبقى لازم يبقى صاحبها المقرب الاول، في حين انها بتفضل تبرر كل حاجه ومش عايزاه ياخد حاجه من راتبها اصلا، وبتعرفه باللي بتعمله انها بقت منتجه انمي في النهايه، وبيفرحوا كتير. فبنروح لجون اللي بيروح مش بيلاقي يونغ في المكتب، واللي هي بتكون مع يونغ وبيحاول يساعدها، بس فجاه جون بيجي وبيزعق فيها علشان الاجتماع اتاجل وتاجلت كل حاجه ولازم تتم بعملها، فبتوقف يونغ وبتروح تعرفه انها اتغيرت ولو مش عاجبه يطردها احسن، وبترفض تخليه يمسك ايدها وبتمشي على طول وبتصدمه وهو بيمشي، وهي كمان بتروح وبتبكي، ويونغ بيطلع ليها وبيروح يقعد معاها علشان هي بتعاني وشايفه في ان رومانسيتها فاشله، بس بيعرفه ان بيفرح برومانسيتها الفاشله دي وعاوزها تتعافى بسرعه، وبيركز فيها كتير وبيقرر انه يبوسها وهي بتحب ده، والحاف انه كان متابعها من زمان وهم محبوسين نام على كتفها وهي حبت ده برضه وقلبها دق لي جدا. والجزء بيخلص على هنا، فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس يا حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي. تابعونا، سلام.